وانا لحقت هنا في هذا الحي هذا تاع رويسو هذا، وفيه رجال ما شاء الله، كاين اللي ماتوا الله يرحمهم عشنا معهم، وكانوا اللي ما زالوا على قيد الحياة، ناس ما شاء الله اهل ايمان. حضرت لهم انا في الاعمال تاعهم، يقول له هاك، قول له ارسلها لك فلان، والله غير هو هذا انا شاهد. يجيب له ظروف تاع زكاة ولا تاع صدقه، يقولوا راهم مرسل لهم واحد من واحد الحومه، هاني جيت نبلغها لكم، اعطوها لفلانه. هو صاحب الدعوة ما يحب يعرف حتى واحد، علاه؟ خاطش بينه وبين ربي. وكي ندير لك انت واش راح دير لي؟ وكي تسمع بيا واش راح دير لي؟ وكي نسمع بيك انا واش راح ندير لك؟ فاتركها بينك وبين الله، ما تفسدهاش برك يرحم والديك. بنيتها كمل بنيانها وما تفسدش هذا البنيان، خليه بينك وبين الله.